بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هناخد general exercises ratio between two numbers math grade 6. النهارده ان شاء الله هناخد word problems، ازاي نحل الword problems اللي هي بتتكلم على ratio between two numbers or two things. هيكون عندي 3 انواع من الاسئله هنتعامل معاهم. عندنا طريقتين للحل، طريقه سهله وبسيطه ما بتكتبش فيها كتير، وطريقه بتكتب فيها كتير، والاتنين سهلين. انا هشرح الاتنين وانت تحل باي طريقه برضو صح، مفيش مشكله. ما تنساش تعمل لنا لايك وشير وسبسكرايب في القناة عشان تدعمنا عشان نكمل شرح ماث جريد 6. أول سؤال عندنا النهاردة أو أول مسألة لفظية عندي بيقول لي if the ratio between وائل's weight and نادر's weight مستر is 3 to 4. الحاجة الثابتة عندنا في السؤال لازم يديك الريشيو between two things. الحاجة اللي بيتكلم عليها وزن بين شخصين، وائل ونادر، مديني 3 to 4، دي لازم تكون ثابتة معانا في السؤال. واداني وائلز ويت، يعني اداني واحد فيهم ب 30 كيلو جرامز، وطلب وزن الثاني نادرز ويت. اول طريقه معانا يعني ايه الريشيو بين وائلز ويت اند نادرز ويت 3 to 4؟ معناها ان وائلز ويت يا مستر is equal to 3 in the simplest form، وبرده نادرز ويت 4 in the simplest form. معناها برضو ان وائلز ويت او وزن وائل اتقسم لبارتس، لاجزاء. طيب طلع كام جزء؟ طلع 3 مستر equal parts، وكذلك نادر بنفس الجزء 4 equal parts. معنى كده ان 3 equal parts is equivalent to 30 kilograms. يبقى الجزء الواحد بكام، او ال value of one part هيبقى 30 divided by 3 is equal to 10. طب انت لسه قايل لي قبل كده ان نادر's weight 4 equal parts، يبقى 4 times 10، لان ال value of one part is 10، يبقى 4 times 10 is equal to 40. يبقى اصبح نادر's weight is equal to 40 kilograms. ملاحظين ان احنا بنحل السؤال شفوي بعدين بنكتب. كل اللي انت هتكتبه في الفيرست واي هتقول وائلز ويت تو نادرز ويت. يا مستر الريشيو الموجوده في السؤال 3 to 4. خد بالك بقى 3 equal parts is equivalent to 30 kilograms. نفس الخطوات هتتكرر في المسائل كلها. 3 equal parts is equivalent to 30 kilograms. هتضطر تجيب the value of one part is equal to 30 divided by 3. خد بالك is equal to. طب ليه عملت divided by 3؟ لان احنا قلنا 3 equal part is equivalent to 30 kilograms، وبالتالي هقول له 30 divided by 3 is equal to 10 kilograms. يبقى ال value of one part is equal to 10. طيب خد بالك ارجع لورا شويه، نادر's weight is مستر 4 equal parts، مهمه جدا. معنى كده والبارت الواحد بكام؟ ب 10، انا بحدد عليها. يبقى 4 times 10 is equal to 40 kilograms. يبقى انت كده جبت وزن نادر ب 40 kilograms. دي الطريقه اللي انت بتكتب فيها شويه، يعني متاح ليك تكتب اكتر خطوه، يعني تكتب كلام كتير، ولكن من غير كلام كتير بنستخدم الطريقه الاسهل اللي هي making a table or انك تعملها من غير تيبل. طب ازاي؟ نفس الحكايه، هتقول وائلز ويت ونادرز ويت وتكتب الريشيو الموجوده في السؤال اللي هي 3 to 4. خد بالك هو اداك مستر وائلز ويت از 30، تحت وائلز ويت هتكتب 30، يعني تحت 3 هنكتب 30، وتحت نادرز ويت ده المجهول او ده اللي انا مش عارفه هكتب الاكس. ازاي تجيب الفاليو اوف اكس؟ بنعمل حاجه اسمها كروس برودكتس، يعني ال 3 هتنضرب في الاكس وال4 هتنضرب بمستر في ال 30، او بيسموها بالعربي المقص. دايما بتعمل ديفايدد باي النمبر اللي هو اوبوزيت اكس اللي مع الاكس 3، يبقى هتعمل اوفر 3. يبقى هقول فوق كده 4 times 30، هناخدها ان شاء الله في البروبورشن في يونت 2. 4 times 30 divided مستر by 3. خد بالك ان 30 is divisible by 3 is equals 10، يبقى 10 times 4 is equal 40 kilograms. يبقى على طول الاكس ب 40 kilograms، معنى كده ان نادر's weight is equal to 40 kilograms. بنأكد على حاجة مهمة، ان احنا هنكرر نفس الخطوات في كل المسائل، يعني مفيش اي صعوبة هتقابلك. عايز تشتغل بالفيرست واي اوكي، عايز تشتغل بالسكند واي اوكي، عايز تشتغل بالتيبل واي برضو اوكي، هناخدها ان شاء الله قدام شويه. next exercise بيقول لي a primary school has 480 pupils، يعني total number of pupils 480. خد بالك بقى البيوبلز دول ممكن يكونوا بنات وصبيان. if the ratio between the number of boys to the number of girls is 1 to 2، يبقى معنى كده ان البويز 1 part وان الجيرلز 2 parts. مهمة جدا. find the sum of each boys and girls، هو عايز الحاجتين البويز والجيرلز واداك السم. معنى كده يا مستر اللي انت هتجيب the sum of equal parts، يعني انت عندك كده كام بارت؟ مستر 1 part for boys 2 parts for girls، يبقى 1 plus 2 is equal to 3.
يبقى 3 equal parts are equivalent مستر 480. عشان تجيب ال value of one part يبقى 480 مستر divided by 3. خد بالك احنا ليه جبنا ال sum of parts؟ لان احنا عندنا هنا the sum of girls and boys اللي هو pupils 480. يبقى خد بالك في الفيرست واي هعمل كالاتي، اقول له boys to girls to مستر sum. انا هنا لو استخدمت البارتس يعني هعمل زي ما انا بقول لك كده، انا كده هستخدم الطريقه السهله. هقول له boys to girls يبقى 1 to 2 مستر to some يبقى هكتب 3. بعد كده دي اسمها الريشيوز الموجوده في السؤال. بعد كده هبدا اكتب الفاليوز بالنسبه للبويز مش عارفه هسميه x، بالنسبه للجيرلز y، بالنسبه للسم طبعا انا عارف is equal to 480 مستر pupils. دي بالنسبه للفاليوز. ازاي تجيب الاكس من الشكل اللي قدامك ده؟ عشان تجيب الاكس بعض الناس بتعمل يا مستر كروس برودكتس، وده صح مفيش مشكله، بس عشان تجيب الاكس بتقول كده 480 divided by 3 واللي هيطلع لك times مستر 1. يبقى انا بقول له كده x is equal to 480 divided by 3 times 1. طب عشان اجيب الواي 480 divided by 3 مستر times 2. طيب بعض الناس بتفضل دايما او بتتلخبط دايما وتستخدم الكروس برودكتس او المقص، يبقى هيقول له عشان يجيب البويز 1 times 480 او 480 times 1 وبعدين اللي قصاد الاكس هيبقى 3 يبقى divided by مستر وات 3. يبقى خد بالك تاني، ممكن نعيدها تاني، اقول مستر 1 times 480 برضو نفس الحكايه اهو 1 times 480 بعد كده divided by the opposite number to x which is 3. يبقى انا هكتب كده 480 times 1 divided by 3. هي لو قلت 480 مستر divided by 3 times 1 هي نفس الحكايه. طبعا 48 is divisible by 3 is equal to مستر 16 واحط الزيرو يبقى 160. خد بالك بويز يبقى هنا عدد البويز عندي طلع عندي 160. عدد الجيرلز نفس الحكايه، هقول له بقى برضو 480 times 2 وبعدين divided by the opposite number which is 3. هي مش هتغير، يبقى برضو هيديني 160 بس خد بالك times 2 يبقى هيديني 320 مستر جيرلز. خد بالك ان الريشيو اللي عندك 1 to 2 معناها ان يا مستر the number of boys is half the number of girls or the number of girls is double the number of boys. يعني عدد البنات قد عدد البنين مرتين. يبقى خد بالك من الحته دي. هتلاحظ ان 360 مستر is double 160 مهمة جدا. يبقى خد بالك number of boys is equal to 160 boys, number of girls is equal to 300 مستر 20 girl. طيب حد هيسألني سؤال هيقول لي how can we check our answer؟ ازاي نتأكد من إجابتنا إذا كانت صح ولا غلط؟ عندك طريقتين عشان تتأكد من الإجابة. أول طريقة just find the sum of boys and girls، يعني هنقول 160 plus 320 هيديني 480 اللي هو the total number of pupils. الطريقة الثانية إنك هتجيب الريشيو between 160 and 320 هتديلك الريشيو الموجودة في السؤال اللي هي 1 to 2 in the simplest form. يبقى ما تنساش إن النوعية دي من المسائل ممكن تعمل تشيك للأنسر اللي هتطلع لك. next exercise بيقول لي two wire mister pieces، يعني عندنا قطعتين من السلك المعدني. the ratio between their length is 5 to 9. خد بالك استوت معايا الريشيو اداني هنا ايه difference، يبقى معنى كده هنعمل minus، يبقى هقول له 9 minus 5 is equal to what 4. يبقى 4 equal parts بتكافئ 120 meters. يبقى عشان تجيب the value of one part يبقى هتقول له 120 divided by 4. خد بالك بقى 120 divided by 4 is equal to 30. 30 times 5 هيديك القطعة الأولانية، 30 times 9 هيديك القطعة الثانية. طب احنا كده حلينا شفوي. أنا بقول له كده the length of the first piece to the length of the second piece mister is equal to 5 to 9. يبقى خد بالك عندي length of the first is 5 equal parts, length of the second 9 equal parts. دي الطريقة الطويلة زي ما اتفقنا. يبقى الديفرنس اللي عندي 4 equal parts is equivalent to 120. The value of one part 120 divided by 4 is equal to مستر 30 متر. عشان تجيب مستر the length of the first piece يبقى 5 times 30. طب ليه؟ لأن هو 5 equal parts في الأصل. يبقى 5 times 30 equals 150 متر. The length مستر of the second part يبقى 9 times 30. طب 9 ليه؟ لأن هو 9 equal parts يبقى 9 times 30 is equal to 270 متر. تعالى بقى شوف السكند واي هتلاقيها سهلة جدا. first to مستر second piece to difference. يبقى أنا هقول له هنا 5 to 9 مستر to what؟ to 4. طب ليه 9 minus 5 is equal to 4؟ تعال نشوف. الفيرست بيس أنا مش عارفها هنسميها x
والسكند هنسميها y، والديفرنس طبعا انا عارفه اللي هو 120. ازاي تجيب الفاليو اوف x؟ عشان تجيب الفاليو اوف x زي ما وريتك بالظبط، هتقول 120 divided by 4 times 5، بس انا مش هشتغل كده، انا هشتغل بالكروس برودكتس. يبقى هقول له 120 times 5 then divided by the opposite number of x which is 4. يبقى انا هقول له كده اول حاجه 120 times 5 وبعدين مستر divided by what؟ divided by 4. طلع لي الفاليو بالنسبه للاكس is equal to، هتعمل simplify برضو نفس الحكايه 120 divided by 4 is equal to 30. 30 times 5 مستر is equal to 150. بالنسبه للواي نفس الحكايه، هنعمل برضو كروس برودكتس. يبقى الواي يا مستر هجيبها ازاي؟ 9 times 120 divided by 4. سهله جدا، يبقى 9 هعمل divided by 4 اللي هي الاوبوزيت نمبر تو واي، يبقى على طول 120 times 9 وبعدين divided by 4 هيديك نفس النمبر اللي هو 270 متر. How can you check your answer؟ لو جبت ال difference between 270 and 150 هتلاقيه 120 الموجود في السؤال، ولو جبت برضو ال ratio between 150 و 270 اللي هم the length of the two pieces هتلاقيه يديك نفس الريشيو الموجودة في السؤال اللي هي 5 to 9. فما تنساش انك انت ممكن تعمل شفوي او اورال، يعني بمجرد النظر تعمل تشيك يور انسر، مش هتخسر حاجه، مش هتاخد منك دقيقه علشان تتاكد من حلك انه صح. next exercise مهم جدا، بيقول لي the perimeter of the rectangle is equal to 140 centimeters. خد بالك بقى ال perimeter of rectangle يبقى انت عندك length و width بيسموهم two dimensions and the ratio between its dimensions مستر is 3 to 4. calculate its area، هو عايز الاريا. علشان تحسب الاريا يبقى لازم يكون عندك ال length وال width. عندنا two ways، طريقة طويلة وطريقة مستر بسيطة. هنا مش باين اذا كنت هنعمل difference، مش كنت اذا كنت هنعمل sum، اذا اداني واحد فيهم ما ادانيش واحد فيهم، يا اما يكون عندي difference يا اما يكون عندي sum. طيب احنا اخدنا ملاحظه مهمه جدا الحصه اللي قبل اللي فاتت في الابلكيشنز، ان انا قلت لك length plus width is equal to مستر half perimeter. يعني عندك 3 equal parts و 4 equal parts is equivalent to الاثنين half البريمتر اللي هو 140 اللي هيبقى 70 مستر سنتيمتر. يبقى 7 equal parts are equivalent to مستر 100 are equivalent to مستر 70 سنتيمتر. بشكل اوضح بنقول اللينث 4 parts والويدث 3 parts. احنا واخدين قبل كده ان اللينث بلس width is equal to half perimeter، دي الفكره الاساسيه اللي بتتحل لي السؤال. يبقى بنقول له half perimeter half ال 140 is equal to 70. يبقى معنى كده ان السم بالنسبه لل 4 parts وال 3 parts is equal to 7 parts are equivalent to 70. عشان تجيب بقى ال value of one part يبقى هتقول له 70 divided by 7، سهله جدا is equal to 10 centimeters. متاح ليك تجيب اللينث يبقى 4 times 10 هيطلع لك 40، ومتاح تجيب الويدث هيبقى 3 times 10 هيبقى 30 centimeters. خلاص تقدر تجيب الاريا. what the area of the rectangle just find the product of the two dimensions. يعني انت هتقول له length times width، كلنا عارفين الرول، يبقى 40 times 30 مستر، طبعا 4 times 3 is equal to 12 وهتنزل الدبل زيرو يبقى 1200 سكوير سنتيمترز. بالنسبه للطريقه الثانيه اللي هي مهمه وسهله في نفس الوقت، هتقول له first to second to sum. طب مش معنى sum لان احنا قلنا قبل كده the sum of the two dimensions is equal to half perimeter. يبقى انت هتقول له first مستر الريشيو اللي تبعه هيبقى 3 to 4 مستر to 7، سهله جدا. طب تعالى بقى للفاليوز، للحاجات الحقيقيه. الفيرست دايمنشن انا هعمله x والسكند دايمنشن انا هعمله y، والسم طبعا هيكون عندي 70. يبقى عشان اجيب الاكس هقول له كده 70 مستر تايمز 3 وبعدين ديفايدد باي 7 هتديك نفس الحكايه برضو 70 divided by 7 is equal to 10. 10 times 3 is equal to 30. طيب بالنسبه للواي اللي هو هيبقى عندي لينث هنا يبقى 70 times 4 بعد كده divided by what؟ divided by 7. مظبوط. يبقى 70 divided by 7 is equal 10. 10 times 4 is equal to مستر 40. يبقى اصبح انت جبت اللينث والويدث، هتجيب الاريا. just find the product of the two dimensions. يبقى 30 times 40 مستر is equal to برضو 1200 square centimeters. الاكسرسايز اللي بعد كده من الاكسرسايزز اللي بتتكرر كتير في الاختبارات، بيقول لي the ratio between two pieces of lands is 5 to 9. If the area of one of them is more than the other by 132 square meter, find the area of each land. يعني هو مديك الريشيو 5 to 9 ومديك الديفرنس. طب مش عرفك الديفرنس عشان قال لك is more than.
يبقى انت هتقول له 9 minus 5 is equal to 4. يبقى 4 equal parts are equivalent to 132. عشان تجيب ال value of one part هقول له 132 divided by 4. الكلام ده هنكتبه بالتفصيل. طبعا الفيرست واي زي ما اتفقنا الفيرست اريا هتبقى 5 equal parts والسكند مستر هتبقى 9. يبقى معنى كده ان ال difference 9 minus 5 is equal to 4. يبقى 4 equal parts is equivalent to مستر 132 square centimeters. يبقى خد بالك بقى، يبقى هقول له the value of one part يبقى هيكون 132 divided by 4 هتطلع لك 33 square centimeters. معنى كده ان الفيرست اريا هتبقى 5 equal parts يعني 5 times 33. 5 times 33 is equal to 165 square centimeters. طب بالنسبة للسكند اريا how many equal parts هتلاقيها 9. يبقى 9 times 33 is equal to 297 square centimeters. خد بالك عشان تتأكد من حلك انه صح هتجيب الديفرنس between 297 and 165. يعني انت هتقول له 297 minus 165 طبعا هيديك النمبر اللي هو موجود في السؤال اللي هو 132. بالنسبه للسكند واي اللي هو استخدام البروبورشن هتلاقيه اسهل من ده. هقول له فيرست تو سكند وتو ديفرنس، سهله جدا. الفيرست تو سكند يبقى 5 تو 9، الديفرنس هيكون عندي 4 يبقى 9 minus 5 is equal to 4. بعد كده انا هنفترض ان الاريا اوف ذا فيرست is equal to x area of the second y. The difference between them is equal to 132 اللي هو النمبر اللي موجود في السؤال. عشان اجيب الفاليو بالنسبه لاكس هنستخدم الكروس برودكتس. يبقى هقول له كده 132 times 5 وبعدين divided by 4. انا بقول لك الاسهل تقول 132 divided by 4 وبعدين times 5. عشان تجيب الواي 132 divided by 4 times 9. سهله جدا. بعيدها تاني اقول الاكس is equal to 132 مستر divided by what 4 وبعدين times مستر 5. انا بحب دايما اكتبها كده مع اني ما كتبتهاش كده في المسائل اللي فاتت، لكن ان شاء الله في الحصص اللي جايه هتلاقيني دايما بكتب بهذا الاسلوب. خد بالك ان 132 is divisible by 4 is equal to مستر 33. يبقى 33 times 5 is equal to 165. طبعا احنا كنا جايبينها هنا قبل كده. يبقى ال y is equal to برضه نفس الحكايه هقول له 132 divided by 4 وبعدين times 9. هكتبها برضه زي ما قلت لك 132 divided by 4 وبعدين times 9. برضه نفس الاختصاره is equal to 297 وبالتالي اداك نفس الناتج اللي فات. علشان تتأكد من حلك صح هتجيب الديفرنس between them هتلاقيه 132، أو لو جبت ال ratio between 297 165 طبعا دي هتلاقيها صعبة شوية لأنها أرقام غير متداولة، هتلاقيها 5 to 9 in the simplest form. بكده يبقى احنا انتهينا من حصة النهاردة. متنساش لو عجبك الفيديو تعمل لايك وشير مع أصحابك وسبسكرايب في القناة.